السلام عليكم. ورق الجوافة، فوائد ورق الجوافة كثيرة، تنقسم إلى قسمين: قسم للبشرة وقسم للالتهابات. قسم البشرة بتعالج حب الشباب وبتساعد في تنظيف وتفتيح البشرة. طريقة استخدام بسيطة جدا: بناخد حزمة من ورق الجوافة وبنغليهم لمدة 5 أو 7 دقائق وبنتركهم حتى يبردوا. بعدين بنعجن الورق هذا بالمية تبعته لما يصير مزيج، يعني متماسك نوعا ما، بنحطه ماسك للوجه. القسم الثاني: ورق الجوافة يعتبر علاج طبيعي وقوي جدا في علاج الالتهابات الصدرية، بتعالج الكحة والسعال. الطريقة برضو كمان بسيطة: بنضيف الماء المغلي على ورق الجوافة وبنغطيها وبنتركها لما تبرد، بعدين بنشرب منها 4 مرات في اليوم. جربوها يا جماعة وادعوا لنا.